ايه؟ ليه؟ ما ينفعش نغيرين؟ ما ينفعش نغيرين ورا بعض؟ طب ليه؟ احنا ليه حطينا قبليه؟ انت ليه قلت قبليه؟ ماشي يا ما اختي انا بتكلم. طب ما تنفعش نيجي برضه؟ لا احنا مش قلنا ان قبليه بتعود على اي ضمير من كده من الضمائر من كده كلها لما يكون الشيء المملوك دوت مثل مين؟ تمام. لما يكون الشيء المملوك مثل مين؟ الفاعل. تمام. لما يكون الشيء المملوك مثل مين؟ الفاعل. عشان كده حطينا قبليه. فانت لازم تكوني عارفه انت اخترت ابناء على ايه اساس. عشان كده قلت لك ايه؟ ضمير لا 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 انا بتكلم لازم تكوني عشان الشيء المملوك غير كده الفعل. مش لازم تكون انا فاعل، ممكن انت اختك. لازم نعمل حكم يعني ايه؟ حكم عادي، هي حرة، هي عايزة تعمل الجملة دي أنا سأتقاعد معاك صديق معرض. يعني دي جملة أصل الأردو مفهوش عامية فبيقولوا مين على طول. كده اسمعوا ايه؟ يعني بتشرب ابنها تشرب. لا المضارع تشرب عادي، مضارع مستقبل الاثنين مش هتبقى المهم مين الفاعل؟ انت قبل ما تحكي الجمله لازم تحدد لو انت عشت الفاعل والفعل خلاص كده مين اللي هتشرب؟ مين اللي هيكون الفعل؟ يبقى ما بعد كده ابنها ابن مين؟ يبقى ابن الام ابنها ما هي؟ عايز تقول لي كده أمنا؟ ايوه امال يعني انت واقفه ده كله ليه؟ لا انا بفكر هي دي اضافه مهمه يعني ماشي، هي اضافه اسقى، ما هو اسقى دي مش ده من الملكيه هو هي اضافه بس دي هنستخدم ايه؟ مش واصله صح؟ ملكية يعني احنا مش خدنا ضمائر الملكيه. كل ضمير بيبقى له ضمير على الملكيه بتاعته، بس هننزل تفتكري فوق اللي هو ضمير الملكيه بتاعه اسمه ايه؟ كم؟ لا مش بسيط. كي كي صح كده؟ والجمع كي كي. يبقى اذا ضمائر الملكيه بتاعت فوق يبقى ايه؟ بصوا اللي المفروض نحطها منها، يعني الجمله لو ما فيهاش تغييرات تبقى بينطق ماشي فيني او مثلا فيني ونصدر بيها في قصدي فهنا عندك المفروض ان الجمله دي صح، المفروض ان الجمله دي صح. انت ركزي معايا، دي الام شباب ابنها دي ايه؟ هي صح. فاحنا لما قلنا ان الشيء المملوك ده يمسك مين؟ انا حاسس اني مش فاهم صح؟
تاني جملة غير جملتك خالص. ماشي. أنا سأذهب مع أبي، أو يعني خالص مش أنا، أحمد سيذهب مع أبيه. إذا يلا تعمل جملة. أحمد سيذهب مع أبيه. أبوه هو. يعني أقول أصلي. إحنا إمتى نقول أبيه بقى؟ لما يبقى الفاعل الشيء المملوك بتاعه. الملك بتاعته. يبقى ده أبو مين؟ يبقى ده ملك مين؟ يبقى نحط الكلمة انت فاكر ايه؟ لا انا مش عارفه. هي نفس الطريقة بتاعتك. مش دي جملة تانية غير جملتي. هي نفس الجملة. الأم تشرف ابنها. يبقى ابنها ده عايد على مين؟ ابنها ده عايد على ايه؟ يبقى ملك مين؟ يبقى عشان كده هنحط ايوه. يبقى احنا قلنا أبناء، تبقى أبناء غالب صايم كي صادق. كي طبعا زي ما قلنا هتعمل ايه؟ هتخلي أبنين. ايوه. يبقى اثنين. انا عايز تفهمي انت حاطه ابنيه هنا ليه؟ مش انت حافظه، عايز تكوني فاهمه. انا عايز تكوني فاهمه ان الابنيه ما تتحطش الا لما يكون الشيء اللي منه اهو ملك مين؟ خلاص كده؟ والله عملهم كلهم بس كتير قوي. انا بفكرها بس ان الضمائر الملكيه بتاعت فوق اللي هي اوسكار تبقى اوسكار واوسكي. بفكرها بس. والله التصريف واحد مع التصريف دايما مع المذكر. مين؟ المضارع. التصريف دايما مع ايه؟ يعني المذكر والثاني مؤنث. لا مفيش اسمها مذكر ولا مؤنث. المضارع. ايوه. هو احنا مش قلنا مثلا بقول مثلا مي، بقول مثلا مي جاو. المؤنث برضه مي جاو. صح كده. مثلا المستقبل مثلا يعني المستقبل في اللي هي جاو والجي والجي. ماشي. جملة يعني اللي هي مين؟ اللي هي مين؟ على طول صح؟ طيب انت كتبت لما جيت تصلحي الجمله بتاعتك كتبت في الاخر الفعل اللي يجي مع خلاص هي هتبقى هي مجنون. برافو. ماشي. يلا اعملوا الجمل دي. يلا. ستذهبوا إلى الكلية مع أصدقائكم. أرى أمي في منزلي.
في كليات أنا عارف في كلية ولا في كلية إيه؟ في كليات وكليات كده. أنا عارف إن فيها. لا هتفرق مش تفرق. أنا مش بعرف ده في كلية. كليات ايه؟ الله ايه؟ صراع المكن ماشي كانوا نفس كتاب العربي يلا مريم هم اثنين دول صار ايه خالد ايه جاو كده الجملة صح يا هدير أنا عاملاها ثم أبليد الصوم قلت كارج سيكي كاس جاين في طبعا ما فيش شيء تمام جاين طب انت حضرتي هنا دكتور ايه؟ تأثير الحرف العامل وهي جمع ايوه يبقى اول حاجه هتقولي في الحاله اللي هي رقم 6 لو تفتكري ان احنا قلنا الجمع في الشاذ لما بيجي وراه حرف عامل بيتحط ايه؟ خلاص كده؟ لا هي عشان توضح جاوبي المؤنث جاوبي يلا هدير صديقي ولا أصدقائي في المساء هتبتدي الأول شهر ماي ولا هتبتدي مين؟ أو عن شهر مين ما فيش فرق ماشي تمام شهر ماي ماي أبناء الزوم كيسا داون تمام كده؟ يبقى انت فهمت هنا جبنا الستوري ينفع الطبع بتاعي على طول دي ما نختلفش على كده التراكيب دي يعني ايه ما لهاش قاعده معينه انك تحطها في الحته دي تحطها في المكان ولا هذا الاستفهام هل بيختلف فيه ولا ايوه بعد كده بقى ايوه الاستفهام ثانيه لازم تكون بعد كده خلاص ثالث كلمه ليه هنا حطيناها ونورنا الاسطو والاسطو تمام فهمتيها ما تعديش جمله غير لما تكوني فاهماها معلش اكتبها اللي هي الشيء الدكتور
دي مذكر شاذ، جمع مذكر شاذ. يلا يا ثاني دورك. رقم 3 أنا أدرس اللغة العربية في كلياته. ليه؟ كلياته هو. لا مش أنت. كلياتك. أيوة هو لسه جنبنا. أيوة يبقى إيه؟ ضمير الملكية اللي هو أوسكار اللي هو بتاع إيه؟ تمام. إيه أورجن زمان؟ مين؟ ماشي؟ Okay. Address birthday. يوم صح يا مصطفى يا محمود. اتفضل ماسكه معايا خالص جاوب. يلا خلص يوم صح. تمام. لا حلو شغال. يبقى عشان خط العامل وده كله يعتبر تركيب على بعضه فلازم ايه؟ هي الجملة اللي ما ينفعش تترجم حل نقطة. مفيش مشكلة. بس أنا عايز أنوع الأفعال وأنوع الأزمنة على طول. يلا محمود. التركيب دوت لازم عشان هنا مين فده تركيب كله على بعض لازم يتأثر في الكلمة. يلا يا محمود. ليه؟ المثلين في عربي يعني ايه؟ تبقى انا اقول ايه؟ دي ايه؟ ايه العربي؟ يعني مستقبل يبقى ايوه ايه لا بعد كده بعد الجار ايه الف ولا ياء مجهول الف انا منطقه محمود انت المفروض تكون عامل الجمله تقول انا في نفس واحد. الجمله دي صح يا عبد الله؟ صح يا محمد؟ ايه الغلط؟ يا مين أبني غار مين؟ صح بتاعها مين؟ أبني غار أبني غار مين؟ مي أبقامة مين؟ أبقامة كام إيه؟ أبقامة ما لكو يكون غلط. جملة صح؟ إيه الغلط؟ الأم مؤنثة. لا والله ما عاملة هنا كيف ماشي معلش الحروف دي لازم تركز فيها لأن هي بتغلط في الجملة كلها التركيب كله على بعض. خلاص يبقى السنة يا بيت نور. إيه العمري؟ سأرى أمك مش أمه ماشي في منزلي. أنا سأرى أمك في منزلي. عشان كده حطينا ما قلناش ظهر بس مش ما قلتش في المنزل. أنا واضح هنا في إيه؟ منزلي. عشان كده حطيت أبناء وحولناها ليه؟
هاخد النهارده ازاي يعني؟ ثواني، انت تقولي وانت صلحتها صح؟ اه بل اذا انا عملتها على ان انا اقول في منزلي فانا مش هغير. لا خلاص ماشي. احنا حولنا هنا عاملين ايه؟ يا ليه حولنا هنا عاملين ايه؟ ليه؟ عشان الحرف العامل ليه؟ تمام. يلا يا محمد، يلا يا محمد ثواني. ماشي. خلاص خلاص يا محمود. الثاني ماشي. لا عاوز خلاص برضو. ماشي عادي مش مشكلة. كم جيجا؟ نعم خلصت على ماشي طيب. حط لك المحاضرات اللي احنا خدناها كلها. المحاضرات اللي احنا خدناها كلها اتأكدت. لا أنا عايزة أسجل عادي بس هم كبار جدا يعني هي دي المشكلة. ما عنديش 5 جيجا مش هي فاضي عندك 6 جيجا. يلا يا محمد. أنا ذاهب ماشي رايح مع أصدقائي إلى السوق. مي أبني دوست مي دوست كيسا كي صار بازار جرناه نهار أيوة يا نهار. والجمل صح يا مريم؟ أيوة. ليه بستو؟ برضو أنا قررت حطيتها 3 مرات ومع ذلك برضو غلط فيها. يعني أنا حطيت أصدقائي 3 مرات 3 جمل وأنا متأكد إنه كنت غلط فيها. ماشي؟ ليه؟ عدم تركيز الصراحة. ما هو هي دي المشكلة انك انت تقول ما خدتش بالك. امال امتى تاخد بالك؟ ما هي كل المشكلة ان احنا ما بناخدش بالنا. انت بتكون عارف صح يعني انت مش عارف انك تحط الستور، عارف انك تحط الستور بس انت بتقول ما خدتش بالك. هي دي المشكلة ان احنا ما بناخدش بالنا. فعشان كده الحاجات الصغيرة دي لازم تاخد بالك منها. ليه؟ في الامتحان ممكن يعني بص انا اعمل اصدقائي واحط صديق. شفت قصدي ازاي؟ الامتحان ما فيهوش رحمة عموما. والله العظيم ايه؟ على ايه؟ الكلمة. والله كلمة وهنشوف بقى. يلا مريم. من باكستان के राष्ट्र
بانش تقول ايه؟ بانش بانش شيء ايوه دول صح؟ أنا عملتها مي باكستان في بانشتار كبار جاوني. نكتبها برضه دي باكستان في بانشتار كبار بان صار كيفا ها ثواني هي بانشتار ايه بانشتار لا صار كبار جاوني. ثاني شوف الجملتين تمام محمد ليه باكستان في بعض برانش جملتك من باكستان سي بعض برانش بعد عمود كده طبعا صار جاوب صال جو احب اعرفكم ان كل جمله اللي بتقولوها غلط. ممكن تقول كبار فين الأول ازاي بقى قوليها برضه لازم تقولي عشان تعرفي غلط لحد فين قولي كبار لا قولي الجمله اللي اقولها هتبداي كده تاني كده اهو كده باكستان اولا كل جمله انا قبل ما اكملها مش هقدر اكملها عشان انا عايز اقول ايه بالعربي. انا بعد 5 سنين ساذهب الى باكستان. انا بعد 5 سنين ساذهب الى باكستان. مش كده بصي التركيب ده غلط ممكن انا دلوقتي في الثانية والتركيب ده غلط. ده يعتبر اقرب واحده للصح. ماشي لو شلنا سين الجمله صح. انت ليه بتحط سين؟ ليه؟ لا هنا اصلا معاها سين. لو انت جيت المعنى الحرفي سين معناها من او عن او من ذلك. فين اله؟ فين دي معناها ما بيجيش بمعنى ثاني غير كده. إلا أصلا لو جالس تيجي معنا كله أصلا لحالتين. يعني أنت بتخصصي علشان تيجي أصلا بطلع حاجتين المفروض تكوني عارفاهم. أول حاجة إن جانا ما بيجيش معاه حرف جر أصلا. يعني جانا هو بيجي معاه حرف جر إلى يعني أنا لو حبيت أقول أنا ماشي سألها دول كل ماشي قالت جاوم جر صح. انا بقول ليه حرف الاسم ليه ده حرف جر مع ان احنا قايلين ان حرف جر الا ما بيجيش لا مع جر ولا مع اه. خلاص كده يبقى دي لو حطينا الجمله دي صح. يعني لو احنا شلنا كلمه الجمله يبقى صح. انت بصيت الجمله من غير اصلا ما تحللها. يعني انت ما انتش عايز تحللها هل اصلا ينفع. يعني انا عايز اقول لو حبيت نرجم دي انا سألها 5 سنوات بعد الاستاذ صح. مش دي ترجمتها دي ترجمه بعد الاستاذ. انا عاوز اقول بعد 5 سنين فبالتالي صار كده. يعني عايز اقول انا المين بعد كده بانش صار كيفا باكستان جاوبا أو مين صح كده؟ يبقى أنا سأذهب إلى باكستان بعد هو الفكرة بعد لازم تكون كيف بعد أصلا بعد بيجي قبلها كده
على طول صح؟ دي قبلها كده كسر كسر ليه كده كسر شيء أو كبار. فهمت قصدي ازاي؟ يبقى التركيب اللي انت عملته اصلا بناء على ايه؟ فهمت؟ انت ما حطيتش تركيب، انت حطيت سي بقى. هنا حطيت سي برضه انت كمان. احنا مش قلنا قبل كده واحنا بادئين جافا دي من اول محاضره، وانا فاكر ان احنا قلنا جافا ما بيجيش معاها اي حرف جر هنا. انا عايز الجمله دي تكون مفهومه؟ فهمتيها؟ انت فهمتي؟ انا عايز بس عشان كل شويه تحط سيف جار. فدي مش اول مره على فكره نحطيها، فبالتالي لازم تاخدي بالك. لازم تاخدي بالك. وانت الجمله كده انت قبل ما تعمليها شوفي هل هي صح ولا غلط. انا قلت بعد 5 سنوات، ما قلتش بعد الاستاذ. فهمت قصدي ايه؟ النهارده هناخد حاجات حلوه كده. ورايا بعض هناخد النهارده الافعال المساعده. طبعا بيجي في الجمله لازم فعل مساعد. ملنا، تركنا، لكنا، شرنا، كرنا. ماشي؟ لا دي كده مش فقاعدة الأفعال المساعدة النهارده ماشي إن شاء الله معانا حوالي كام فعل؟ 6 أفعال ماشي؟ يعتبروا المهمين أو المستخدمين في اللغة. أكثر حاجة مستخدمة. أنا بتكلم أو في أكيد تاني ما أنا شغالين هنخلصهم كلهم كده ماشي؟ أول حاجة إحنا عارفين إن الرضا بمعنى يقال. لما بيجي فعل مساعد بيكون بمعنى ايه؟ لما يكون فعل مساعد بيجي بمعنى يجب. لازم تحفظ المعنى ده كويس قوي. لما يجي يرجع فعل مساعد بيجي بمعنى يجب. شروطه بقى، شروطه لما يجي في ايه؟ اول شرط يحول الفاعل الى شكل مفعول. يعني لو هي تتحول الى وهكذا. يبقى اول شرط ان هو يحول الفاعل الى شكل مفعول. معايا كده؟ ثاني شرط اتفضلي. لا مفيش وجهيه ومجهه، وجهيه ومشفوع. مفيش وجهيه او مجهه. انا هو يعتبر لو حاولت انك تبحثي في اي كتاب مش هتلاقي في فرق بينهم، بس انا هقول لك على فرق بسيط واحنا شغالين. في فرق في حاجتين اصلا النهارده هناخدهم من ضمنها مجهه ومشفوع، وحاجه كمان دي طبعا يعني هي لقيتها موجوده ضمن الايه؟ الدرس. خلاص كده؟ فاحنا ثاني شرط او خلينا اول شرط ان هو يحول الفعل الى شكل ايه؟ مفعول. ثاني شرط بقى يصرف منا في أي زمن حسب الفعل. يعني عايز أقول وجدت الكتاب. وجدت الكتاب أو إيه؟ يعني مثلا أجد الكتاب. أجد الكتاب. وجاي ايه ادام بصي ادام هو منفرد لازم تفرضيه. هم في القرطو ماشي لو انت عملت حاجه منفرده يعني لو قلت راجل واحد لازم تقول اكمل اكمل بنت واحده وانا ضيف كتاب هو كتاب واحد مش غير يبقى مجيء كتاب. انا كده مش عرفتها كتاب واحد او ماشي. يبقى ايه
تمام؟ مين هيعملنا بقى؟ انا قلت اجل ده في زمن ايه؟ انا هاخده في حل هنعمله ازاي؟ ايه؟ وليه؟ ها؟ من ايه؟ في؟ ها؟ حلو يبقى انا صرفت من دي على حسب ايه؟ لا اصلا وجه انا ومن دي مؤنث ايوه يبقى الكتاب ايه؟ اللي اصبح عايش عندك اهو سوري معلش الكلمه كده لوحدها هو كتاب مهندس هو مفعول احنا بس عشان في كتاب عموما يعني يبقى اذا اول شرط هنحول به الى ثاني شرط هيصرف منا في زمن في اي زمن على حسب هو اللي انا عايز تعرفيه في المنه ما فيهوش اكتر من كده عشان الواحد مثلا حبينا لو جبتيه بمعنى يقابل لا تجي عادي انا بقابل خطيف مين او مين لوست كي صار ماشي مثلا من الكيلة من مؤنث هو او من طا صح كده يبقى هنا بمعنى ايه يقابل لما بيجي بمعنى يجب يبقى يجي لازم دول شرطين دول لازم الشرطين دول اول شرط ان هو يحول الفاعل في شكل مفعول في شكل مفعول ثاني شرط يصرف منه في اي زمن حسب يعني هو مثلا ايه مجيب مثلا مثلا مجيب مثلا لا مش مجيب بسند كام تقول انت كده دخلت في حاجه ثانيه بسند لوحدها بسند لوحدها من غير بسند يعني بسند كده ده فعل ده اسم ده لما بتيجي لازم يجي معاها مجيب انما دي فعل عادي فهمتني مش بسند كامل عشان تاخد بالك عشان لو جاتك في الامتحان ولا جاتك في اي مكان هتيجي بسند كامل لو حطيت مجيب انت كده غلط ليه ده فعل عادي انما دي الاسم لازم تكتب مثلا اللي هو معاه مجيب شوف لا هو جاي شوق او محبت بيجي معاه مجيب وايه تاني استاذ محمد وبيار طبعا بيجي معاه لو لوحدها بس خلاص يبقى انت فهمت منها كده فعل مساعد لا هو الخبر بمعنى ايه افعال مساعد هو له معنى ثاني غير المعنى الاساسي بتاعه ماشي كده ثاني فعل طبعا المشهور هو اصلا دايما تيجي فعل مساعد شخص بمعنى يريد من تحت اهو يجب خلاص كده هنحاول اول نجيب جمله على يريد انا اريد ان اذهب صح كده انا من قالت جانا شهر ده بمعنى انا اريد او انا ارى خلاص كده هنا هو كده اصلا الفعل ده فعل مساعد دايما يعتبر الفعل بيجي فعل مساعد دايما بس المعنى الاولاني اللي هو يريد او يرى نيجي بمعنى جاء اذا جاء بمعنى الوجود لو جيت معنى الوجود اول شرط ان هو يحول الفاعل الى شكل مفعول يبقى امير هتبقى مجيب او مش هو
كده أول إيه؟ أول شرط معنا في قاعدة الوجود. ثاني شرط يأتي معه المصدر كاملا، ما بنحسبش لا ولا بنحولها إلى ليه ولا الكلام ده كله معايا كده. ثالث شرط يلزم شرطا صورة واحدة دائما وهي شهيد. يبقى شهيد بمعنى يجب، شهيد بمعنى يجب. احنا وصلنا يجب معناها يبقى الشهر اللي هي بمعنى يجب تكون اسمها في كل الحالات مذكر مؤنث جمع مفرد هي شهيد، ملهاش صيغه ثانيه خالص، هي شهيد بس. مثال بس يأتي مع المصدر كمان. هنحط مثال. عايز اقول يجب علي اكل الطعام او اكل الخبز، يجب علي اكل الخبز تبقى غير روتي كان شهيد. انا حاسس ان في حاجه النهارده عندي مالك كده. أو كيف لحق هيك أو نهيك شيء صح؟ شوية. يبقى أدي لو حطينا نطبق الشروط. أول شرط اللي هو معايا، أول شرط اللي هو إيه؟ يحول الفاعل إلى صيغة. ثاني شرط تمام. ثالث شرط يلزم صورة واحدة اللي هو ايه؟ هو الصورة دي مش جمع مذكر بس، لا هي دي الصورة دي بتاعته اسمها قاعدة الوجود. يلزم صورة واحدة أي حاجة مفرد مؤنث مذكر جمع مؤنث جمع مذكر أيا كان، هو ما يلزمش غير الصورة دي في شهيد. ماشي كده معايا؟ كده انتهينا من ايه؟ من الشهيد بمعنى يجب عليا. كل ما هنقول ايه مثلا يجب عليا كذا، يجب عليا كذا، يجب عليا كذا، يجب عليا او يجب عليكم، مش هو بتقال كده يجب عليكم ان تفعلوا كذا. يبقى لو قاعده الوجوب هي شهيد دائما، علشان ما تشوفهاش تقول لا يعني الشهيد ده اللي جمع مذكر مولود شهيار، لا مفيش حاجه اسمها كده، هي شهيد. خلاص كده فاهمين يا جماعه؟ خش. انا كنت عايز اسيبه للاخر بس تقريبا كده عايز اعمله دلوقتي عشان ما تناموش. يعتبر فعل من اهم الافعال. خير او صراحة مش عايز اسيبه للاخر لان حاسس ان هو هتنام. طب اكتبي ورانا دوت وهنكمل. احنا وصلنا لحد 2 صح؟ ثاني حد 2 صح؟ تمام. 3 كمل. كرنا طبعا كلنا عارفين بمعنى يفعل صح؟ لو جه فعل مساعد، لو جه ضمن فعل مساعد بيجي بمعنى يحتاج أن. لو كنا اللي قرأوا نصوص برضه ممكن هيلاقي دايما فعل أساسي وفعل كلمة، ولو شفتيه تقول لا ده مصرف في زمن مثلا المبني المجهول صح؟ هتلاقيه موجود كتير جدا، كلمة مستخدم كتير جدا، مستخدم كتير جدا. له شروط، له شروط. أول شرط من شروطه إن الفعل الأساسي يصرف في زمن الماضي المطلق
دائما. الماضي المطلق هو حذف نون ضغط ألف أو يا لو كان فعل انتهى ألف أو واو. طبعا لسه ما خدناش الماضي. ماشي كده؟ أول شرط من شروط كرمة بمعنى أن يعتاد أو اعتاد أن. خلاص؟ اللي هو إيه؟ إن الفعل الأساسي يصرف في زمن الماضي المطلق دائما. ماشي كده؟ عايز أقول اعتدت أو مثلا سأعتاد أن أشتري كل شيء من السوق. في أي زمن بقى؟ أنا أقول ساعة. أنت عايز بقى في أي زمن، أي زمن، أي إكلام، أي ده الفعل الأساسي اللي هو أشتري. مش ده فعل أساسي، ده مش ده، قلنا ده فعل مساعد. الفعل الأساسي اللي هو إيه؟ سأشتري. أشتري. فهنقول إيه بقى؟ أنا تبقى من. خلاص معايا؟ لا مفيش تحويل هنا. يبقى من. تاني حاجة كل شيء. هارد تشيز. هارد تشيز. بردار. ايه؟ كلش بعض. هارد تشيز بردار تي. خلاص كده؟ المفروض نحط ايه؟ خريطنا. بس خريطنا في الماضي المطلق بتكون خريطان. بتكون ايه؟ وبتلزم الصورة دي دائما. تلزم الصورة دي دائما. يعني هي ما بتتحولش، الفعل ده بيصرف ده دائما. كده خريطان مذكر مؤنث هو خريطان. معايا كده؟ ماضي المطلق. ماضي المطلق. لا الفعل الأساسي حط. لا في بتاع الفعل المساعد كده ولا في ايه؟ لا هو أي زمن كرمة في أي زمن. أنا بتكلم الفعل الأساسي. مش في فعلين الجملة دلوقتي اللي هو كرمة وخارجنا. خارجنا هو الفعل الأساسي اللي هو أنا أشتري. لكن أنا بقى أتصرف بالألف بس. أي حاجة بالألف بس. في أي حاجة، أي كان بقى أي كان الفعل. يعني ما ينفعش مثلا أقول أنقل ليه إيه؟ لا لا ماشي. هم خريطة. نحن سنشتري نحن اشترينا. أو نحن نعتاد أو سنعتاد الشراء من السوق. خلاص كده؟ يبقى خريطنا. بعد كده هتصرف كلمة في زمن المستقبل هتبقى ترون جار أو ترون بي. هنا مفهومة؟ قبل كتير في الجمل علشان ما تفتكرش إنها زمن مبني للمجهول. لأن مبني المجهول الفرق بينه وبين مبني المجهول إن دي بدل كلمة جار. صح كده؟ نيجي بقى لشرط من شروط كمان خاص بيها اللي هو إذا جاء جار مع كلمة الفعل المساعد يصرف طبقا للقاعدة العامة في الماضي المطلق. معايا؟ لو جه زمن مع كذا، يعني انا عايز اقول اعتدت الذهاب الى الكليه. انا اعتدت او انا ماشي اعتدت انا الجمله اهي انا اعتدت الذهاب الى الكليه. ركزوا معايا. طبعا زيارة في الماضي بتبقى غير صح؟ تبقى غير. بس شوف بقى لو قلت الشرط اللي احنا كاتبينه اذا جاء جار مع كلمة الفعل المساعد يصرف هكتبه له يصرف جار
ماشي. يصرف عشان يبقى واضحة. يصرف جرى طبقا للقاعدة العامة في الماضي المطلق. حول الرياض. ايوه مش هيبقى شاذ بقى هنا. هو ده النقطة اللي هتعرفوها، ان جرى مش هيبقى شاذ هنا. يعني هيقول ايه؟ من خلاص كده، وهقول قارئ ماشي، وهقول جار. بما ان هنحذف ما وهنضيف الف، لا الفعل بينتهي بايه؟ ده هنبقى جايا ماشي. لو الالف بالضبط ايه ولا ايه الف؟ جايا. وما انتهاش بألف لو الف بس. ايوه هناخد حس عموما خدمة الله بالدال عشان ايه؟ كامل. خلاص كده يبقى ميل قارئ جايا كالتا. انا اعتدت الذهاب للكلية. مش فاهم صح؟ فاهمة؟ لا طيب مش بنحوله استعتاد. كلمة بمعنى ايه؟ يعتاد. لو جه فعل مساعد بمعنى يعتاد. له شروط زي اي شرط خدناه في الفعلين اللي قبل كده. اول شرط ان الفعل اللي معاه الفعل الاساسي بتاع الجمله غير كما طبعا كما فعل مساعد. الفعل الاساسي دوت بيصرف في زمن الماضي المطلق دائما. يصرف في زمن الماضي المطلق دائما، وتصرف او يصرف كرمه في الزمن المطلوب. اي زمن بقى انت عايزاه، عايز تقول اعتدته. فهماني كده؟ لو جه بقى جرى مع كرمه فعل زي هو ساعتاد الذهاب او اعتدت الذهاب، لو جت جرى في الماضي بتكون ضياع، هو شاذ. انما هنا في القاعده دي بس القاعده الوحيده ان اللي بيخليها نور شاذ بتكون في اصلها. جرى تبقى يا لو جت مع ايه؟ مع كلمة. لو جت جرى مع كلمة فعل مساعد بتكون جرى، ما بتكونش شاذ. فيها مشكلة؟ لو فيها لسه مشكلة هنقولها تاني. ها؟ أدام تمام بقى يبقى دي جملة. ايه؟ عندما كنت في باكستان. اكتبوا جملة. لا انا بقول مسلم. اكتبي تبصي ليه؟ عندما كنت في باكستان فاعتدت الكتابة بالأردن. جمع. ده خلصها يقول نعملوها حل مطلق او حل استمراري او مستقبل في اعداد اي زمن انتوا عايزينه. ممكن تبقى مش ممكن، جاهزة قولي. ماشي اتفضلي قولي يلا. جاب مي باكستان مي اردو للخطا كرته. كنت ماشي. بعد كده اردو للخطا ايه دي كده؟ بصي كده ماشي. مش كارنة ايه اصلا؟ لا لو كنا بنستخدمه بعدها. طب ماشي بعدها ماشي كرتهم كده. انت كده ما رضيتش الشروط.
اقري كده الشرط ده. الفعل الأساسي مضمون. يبقى الكهاية هي اصلها ليه؟ ليك هنا حاجات منها هيفضل ليك. هل هو منتهى الالف او منتهى الواو؟ لا. تبقى ليكها. ماشي. فعلي عملت جملتك ايه؟ انا عايز المكتوب. لا معموله قدامي ايه؟ جاب لي باكستان دي لك ثواني هنكتبها برضه. انا معاك، انا مش عملتها ماضي. محمد عملتها ايه؟ عملها جابني باكستان جاب में पाकिस्तान में था हाँ उर्दू की दफा करता हूँ उर्दू की لا يعمل جول يبقى كي انت قلت كي انا عايز اقول يطلع منك صح كي लिखा करता مريم دون لقاء. احنا ممكن نقول أردنية. مستني اصلا حد يتكلم انا عمال يبقى اردو مش كلمه. ماشي يا محمد كلمه ايه اعددت الكتابه أعددت كتابة الأمضية. لا في فرق والله في الجمله اللي انا كتبتها. بص الجمله اعتقدت الكتابه بالاردني. واضح إنها مش مركز خالص. لا واضح ان انتوا ما بتقروش الجمله اصلا. ما بتقروش الجمل. انتوا ما بتقروش الجمل. الواضح قدامي ان انتوا اصلا ما بتقروش الجمل. بس لو أنا لو انت كتبتيها بس لو أنا عاملها كده زي ما صح. لا غلط. لان مفيش مفيش كتابة اضافه. الأمضية. مفيش اضافه هنا. لا لو أنا أعددت كتابة الأمضية. اعتدت كتابه اللغه الارديه. اردو زمان ينخار كتابه اللغه الارديه. يعني هي هتكون جابني باكستان ميتها أردو سي. الاجابه بقى المنهجيه جا में الإجابة النمرية पाकिस्तान में था तो पंजाब तो मैं उर्दू से लिखा करता हूँ أو करती हूँ. في مشكلة؟ لا في مشكلة. كده ماشي انا ما عنديش مشكله. المدير فين؟ هات المدير يا محمد. هو كده يلا يلا فهمتيها؟ هنشوف دلوقتي والله هنشوف. الإنسان ده رخص عشان كده ما رضيش أجي في الآخر. يعني لما جيت الأول كده عشان إيه؟ صاحبك بقى يوجعها شوية معنا صح. ومع ذلك لو جه قدامك في أي جملة هتخلص إيه بقى؟ ليه؟ ما زلنا بنضغط فيه. لا مش ما زلنا بنضغط فيه لأنه مش سهل. يعني أنتوا مش سهل. أهم حاجة التركيز والدقيق. أنتوا هنا التركيز النهارده مفقود منكم تماما. فاقدينه خالص. التركيز مفيش تركيز النهارده خالص.
كان في ملك قديم اعتقد. ماشي. خلاص لسه يلعب ايه؟ كلمة. طب هي بتشتغل. ماشي. يدفع تدخل عنه أحسن. فين؟ عندما كنت عندنا دورة أصلا ما أسمع. ليه؟ لما انا كنت في المنزل بتاعي اعتدت ان انا بلعب مع اخويا. عادة عندي ان انا بلعب مع اخويا. يعني انت في البيت تلعب مع اخوك؟ لا هي ما يدوم. طيب هي ممكن تكون اتفضلي. جبني أبني هرمي جبني أبني أبني جهرمي نعم. ليه؟ تو مي أبنا تعي كنتم. ها ماشي بنقول مفيش طعام. ماشي جبني أبني جهرمي تو مي أبنا تعي كهلا ايه لا كده ماشي. كرسيم مريم لام هي بصي الفعل ايه؟ هي حطها فعلي. مش عارفة ايه. لا كيف وأبنين تمام. أبناء أبنين هاي كيف شفت التركيز؟ شفت استخدام التركيز؟ مش قلة تركيز بس عشان أنا النهاردة تعبانة. هو عشان كده. لا لا بس لو انا ترجمتها فانا اعتدت الباقي. أنا نسيت كتاب بس هي ايوه ماشي ماشي شجعني. وانا بشجعك اهو. طب أنا نعم. لا حاول ليه؟ ليه؟ انا عايز السؤال اللي سالته قول السبب علشان لو صح او غلط يمكن يبقى انا غلطان فيقول ها حول ليه؟ مين يتكلم انا عايز يفهم. دي جمله لوحدها زي ما قلت في الاكتاب فعل طول يعني فعل. ماشي خلاص كده. بس أنا لسه ما تعترضت على كيلا ليه؟ مين اللي اعترض؟ كيلا على الفعل. لا ما اعترضتش. قلت كده؟ لا انا عايز اسمع النطق لان هو قال في الجمله بتاعته قال مش عارف قال ايه بالالف وهي كذا انا لازم اسمع النطق. عايز اسمع النطق وهو بالابني هو بيقول كي ولا كي. النطق اهم حاجه. ماشي. خش بقى على فعل جديد. في قضية في فعل جديد ولا ايه؟ ولا هننام؟ ما كان فعل يعني. هو في انا ممكن يبقى فيه 10 افعال. 10 افعال؟ في كتير بس احنا مش جاهزين مش راضي اعملهم كلهم هنتعب بس يعني هناخد واحد كمان بس هناخد واحد كمان. سهل خالص اخر يعني طبعا ممكن ناخد 2 كمان يعني 4 سهل بمعنى أول شرط إن الفعل لا يأتي منفردا ما بيجيش لوحده أبدا لازم يجي فعل معاه. أستطيع الكلام أستطيع الذهاب لازم يجي فعل معاه.
يبقى من اول شرط من شروطه ان هو ما بيجيش ايه لوحده، لازم يجي فعل. تاني شرط ده الاهم، حذف نا من الفعل الاساسي. حذف نا من الفعل الاساسي. حط قدام عيني الشروط دي، ان هو ما بيجيش لوحده، وان هو دايما بيتحدث معانا من الفعل الاساسي. انا استطيع الذهاب الى الكليه. من كولج جا سكسا هون او سكسي هون. يبقى احنا حذفنا نا اهي. أنا أستطيع شراء مثلا خضروات من الدكان أو من السوق. برضه نفس الكلام، لازم هنحسب نوع الخارجي. لازم يبقى مع سكنة الفعل ما بيجيش لوحده، ولازم نحسب إيه؟ نوع. لازم نحسب إيه؟ نوع. بس هو ما فيهوش كده. يا ترى ده أسهل، عشان كده هدي واحد كمان. لا. هو السكنة برضه معناه في المثال المساعد ولا عادي؟ هو اصلا يعتبر هو فعلا ما بيجيش الفعل مساعد. ما احنا بمعنى ان هو ما بيجيش غير منفرد، معناه ان هو ما بيجيش غير فعل مساعد بس. معنى ان هو ما بيجيش الا لازم يجي معاه فعل، يبقى هو كده اصلا على طول، يعني مثلا على طول هو مساعد. ماشي كده؟ مثال بعد كده. قد ايه يعني؟ ماشي. بمعنى ايه الاساسي؟ يسقط. معناه الفعل المساعد يضطر. لازم تجيب جملة هنا، لازم نجيب جملة هنا عشان نعرف يحصل ايه، ولازم نجيب يضطر كل حاجة. خلاص كده؟ يبقى هنجيب جملة يسقط الأول إن هو فعل عادي مش مساعد. عايز أقول يسقط القلم. قلم فالظاهر يسقط القلم. مش لازم تدفع نفسك برضه. ايه؟ لا شرطية. لا شرطية. لبنى هو يبنى او يبنى. ماشي؟ ولاب جرى دي بيستخدموها في الهندسة. فعل برضه معنى يبنى، بس هم بيحبوا يحطوا جرى. زي دايما تشوف كون جرى، دايما تشوف مثلا ليه في جرى، هم دايما بيحبوا يحطوا جرى معاهم كفعل مساعد، بس ملوش معنى. فده معنى، ركزي معايا، ده المعنى ايه؟ يسقط. خليك سؤال، هو مش يسقط القلم يعني هي هنا والجملة دي كده تبقى مبنية المفعول؟ لا، يسقط مش سقط القلم. مش مثلا هو يعني يسقط، هو يعني مش لازم المجهول، لازم نحط جمع. خلاص؟ هنيجي بمعنى يضطر. عايز أول شرط من شروط يضطر إن هو يحول الفاعل إلى صيغة مفعول. عايز بقى مين يقول لي إيه هي الأفعال اللي بنحول فيها الفاعل لصيغة مفعول؟ ها؟ أيوة. ايه؟ احنا لسه قدامهم يا جماعه. اللي هي كانت معنا جاي. ايوه اسمها شهر. شهر لما تكون معنا ايه بتشهريه بيحول ايه الفاعل الى، وهنا بيبقى الفعل الثالث بتاعهم اللي هو فرض. ثاني شرط ياتي معه المصدر كاملا. عايز اقول
فاضطروا إلى الذهاب إلى منزل أستاذي. هيبقى مين؟ أنا ماشي. بعد كده أبني أستاذ جهر منزل أستاذي. تمام. بعد كده جامع اهي الفعل ايه؟ كامل. بعد كده هتصرف قرنا في الزمن اللي هو مطلوب. معلش معذرة. انا نايم وانت نايمين برضه. يحول الفاعل لصيغة مفعول هنا. وبعد كده فرعون او لا مفرد بقى فريق جار او فريق مين. حاسس انك مش فاهم. لا مش فاهم. يا اما ضايع. ما اعتقدش على فكره. ايه تاني. الفعل فرد من الافعال المساعده. الفعل لما يكون فعل اساسي بيكون بمعنى يصل. لما يكون فعل اساسي بيكون بمعنى يصل. ماشي. لما يكون فعل مساعد بيكون بمعنى يضطر. عايز ان تقول كل ما هتيجي تقول حاجه انا اضطررت ان انا افعل كذا، اضطررت اني اعمل كذا. في الاخر اضطررت فريق عشان مجيب اصلا مين ده يكون بنعمل عنصر مطلق. ضمير اصلا مين؟ لا ما هو ده مش مين. ده هو مين بس محول بس بيعلم عنصر المطلق. هو مفرد مين؟ لا بس مش ما هو بيقرروا ده يعني لغه في التفصيل خاص. معامله المفرد يعني لو بينتهي جر مجيب معامله المفرد دي. يعني انت يعني هنا انت ما طلبتش طبقا للهل. لا صوت مجيب. وليه جت برضه في الاخر هي مفرد. ما هو بصي مين هي اللي تاخد قرار عند البيع صح؟ تمام. هناخد ايه؟ المفروض انها كده مرونجة. تمام. لما بتيجي مجيب فالمجيب دي الحالات الخاصة بتاعتها انها بتتعامل مع عامل المفرد تبقى مريضة. تمام. هي تصريف خاص بيها ان دي بتتعامل مع عامل المفرد الاساسي مش المفرد دي. احنا مين مفرد طبعا بس عشان هو تصريف شاذ اللي هو المفرد. انما المفرد الاساسي اللي هو اي اسم مفرد بيعامل معاملة ايه دي. معايا الحته دي؟ لازم تفهمها كويس ان مجيب بيتعامل معاملة المفرد خلاص كده؟ أنا لا دي لما يكون مثلا في مستقبل انا سأسقط بمية تاخد برومة ماشي؟ انما مجيب زي ما يكون هو انت كده اللي هي تعامل معاملة المسلم. معايا كده؟ ثاني سأضطر بيجي معاها الفاعل في صيغة المفعول. انت عايز تقول انا سأضطر، انت تقول انا او اضطررت للذهاب الى المنزل هتبقى مجيب دايما. الفعل الاساسي ما بيتحسبش منه وما ولا بيتحول الى ايه؟ جار زي ما هو الموقع زي ما هو وهتصرف انت تعمل اللي انت عايزه. لو قلت انت مجيب هو مفرد اصلا مجيب عامل ايه بس. دي كلها حاجات اصلا لو فهمت القاعده عليها بس مش اكتر من كده انك تفهم ان دي بيتحول وان دي مصدر كامله تقدر تعمل اي جزء. خلاص في مشكله فيها؟ كفايه ولا طيب كفايه؟ لسه ده فيه 3. واحد كمان مفيش مشكلة. مفيش مشكلة. واحد كمان خلاص ماشي كفاية. لا ما هو عادي كده اصلا احنا لسه الايام جايه كتير شغالين.
بس اهم حاجه التطبيق. المره الجايه الفعل، كل فعل هتجيب لي كل واحد هيعمل على كل فعل 3 جمل مختلفه. 3 جمل مختلفه. استنى عشان تشوف الفرق. 3 جمل مختلفه في معناه الاساسي ومعناه وهو فعل مساعد. يبقى معناه الاساسي ما عدا السكنة هو 3 بس. هو ساكنه ملوش معنى ثاني غير كده. مش ساكنه. لا انت لسه ما حسيتيش. خلاص كده. إيه بقى؟ ये मुहावरा खत्म हो गए.